اهلا بكم في فيديو النهارده مختلف لان احنا هنتكلم عن هوكو. كل منتجات هوكو، انا اكتشفت ان منتجات هوكو مش الساعات والسماعات فقط، دول عندهم باور بانك، عندهم سكرينز، عندهم كفرز، عندهم موبايل باور، عندهم كابلات، شواحن. لكن الواي 24 اختلفت تماما الساعه بتاعتهم، وانا حتى بقالي مثلا حوالي اكتر من 7 ايام او 8 ايام بستخدم الساعه بتاعتهم الهوكو، واشرح لكم بالتفصيل والالوان بتاعتها بقى والحركات والحاجات اللي نازله منها. عاجبني اللون الازرق وندمت ان انا ما جربتش اللون الازرق الاول، لان اللون الازرق اقرب شويه للساعه الهواوي الجي تي 4 او الجي تي 5، بنفس برضو الكراون اللي هو ازرق في ابيض صايع، شكله حلو جدا. حسيت ان هو احلى شويه من الاسود، لكن بالنسبه لي انا يعني، لكن هو ميزه الاسود ان هو لايق على كل حاجه، يعني اي حاجه لابسها هو شكله لايق عليها، كلاسيك، لابس سبورتس، كل حاجه هو لايق عليها. الغريب في الفيديو او اللي هيعمل مشكله بيننا وبين بعض النهارده في الفيديو، زي كل فيديو كده احنا بنعمله، ان انا هقارنها بساعات انت هتشوفها ان هي فعلا اعلى منها بكتير، لكن هي فيها ميزه عرفت تحط نفسها وسط الساعات دي. انا هقارنها بالشاومي ريدمي واتش 4، وهقارنها بالهواوي فيت 3. زي ما انت سمعت، ساعتين معديين 4000 جنيه، ودي ساعه سعرها بتتراوح ما بين ال 2200 2300، مش توصل اكتر من كده، 2500 الماكسيمم بتاعها على حسب سعرها في السوق. لكن هي فيها ميزه جباره اجبرتني غصب عني ان انا احطها في الفئه السعريه دي. طيب، محتويات العلبه بيجي معاها الشاحن فقط، تمام. طيب خلينا نتكلم بقى ايه الحاجه اللي ابهرتني خلتني اقول ان انا احطها مع الناس دي. الساعه دي فيها ميزه ان هي فيها 4 جيجا، بعيدا بقى عن ان هي سمارت ووتش وبترد على المكالمات وكل السبيكس اللي احنا هنحكيها دي، اللي هي خلاص بقت موجوده في كل الساعات، ما بقاش في حاجه مبهره. فانت النهارده لو عايز تخش فعلا الحته دي وتتكلم عن حاجه مبهره وتعمل حاجه مبهره، قدم ميزه ما حدش قدمها قبل كده. ده اللي عملوه هوكو، وقدموا ساعه فيها ستورج تقدر تحمل عليها الصور اللي انت عايزها وتحمل الفيديوهات وتتفرج براحتك جدا. وكمان الشاشه هتساعدك، لان الشاشه بتاعتها مش اي بي اس ولا تي اف تي، دي شاشه اموليد، فبتديك جوده وسطوع الوان فعلا محترم يخليك تتبسط وانت بتتفرج على الساعه. طيب ايه الفكره ان هي اتحطت وسط الساعات دي في المقارنه؟ لان عشان تبدا يكون في ساعه فيها ستورج وتديك كواليتي وشاشه اموليد الثلاثه مع بعض، ده هتبدا تطلع للساعات العاليه زي مثلا السامسونج واتش 4، تقدر تشغل عليها اليوتيوب او تتفرج على الفيديوهات. فطبعا ده سعرها معدي 8000 جنيه. طب انا عايز نفس الخاصيه دي في ساعه فقط ب 2000 جنيه. طيب خلينا نتكلم عنها. الكراون بتاعها عاجبني جدا، الساعه بتيجي ميتال، تمام، تتحمل الصدمات، لطيفه جدا. الاستراب بتاعها قوي مش رديء. بالنسبه للسعر، الفئه السعريه دي دايما الشركات بتحط استراب بيبقى رديء شويه، او يحط لك اتنين استراب، واحد رابر مثلا وواحد ليزر، بس تلاقي الجلد كواليتي بتاعته فيه كده خياطه من الجنب بتبقى وحشه جدا. لا، هو منزل لك استراب واحد، لكن استراب فعلا شكله شيك. بص، استراب شكله، الساعه شكلها قيم. فبصراحه اول لفته دي عجبتني جدا. والبطاريه بتاعتها الممتازه اللي قعدت معايا حوالي 8 ايام النهارده، وعايز اقول لك ان انا ما فصلتهاش وبستخدمها وانا بنام بيها. هي لسه الاستورج بتاعتها لسه فيها باور، ما فيهاش مشكله، هي حاجه و40% في 8 ايام. يعني هي كده ممكن تقعد معايا مش 10 ايام بس، هي ممكن تقعد معاك اكتر من كده، بس طبعا على حسب استخدامك ليها. بتيجي اي بي 68 مقاومه لرذاذ الميه والاتربه، يعني تستحمل معاك التعرق، ولو انت بتتمرن لو جه عليها شويه رذاذ ميه الساعه تشتغل معاك مفيش اي مشكله. الحلو في الساعه بقى مش بس حجم الشاشه الكبير اللي هو بيجي بفاصله 1.43 عشان يخليك تشوف كلام واضح، لا، عاجبني فيها حاجات كتير جدا. هي فيها شويه حاجه كده صايعه، يعني مثلا ال 3 دي، اليو اي افكت، ان انت ممكن تستخدم الساعه في كذا شكل، تستخدمها فان او كيوب او بيج، كل ده بيغير شكل الساعه في الاستخدام. ده بالنسبه لي بحبه جدا ولطيف. طيب ايه الحلو فيها تاني؟ السطوع عندهم مش السطوع عندهم بارقام برسنتج، يعني 0 1 2 3 4. تقدر تستعمل لها باور سيفنج، وطبعا فيها الالاو اون، فده مش موجود في ساعات كتير في الفئه السعريه دي. تعمل كده الساعه تشتغل في ايدك ولازم ان انت تدوس على الساعه او تدوس على الزراير، لا، مش محتاج تعمل كل ده. زي كل الساعات بتقيس الخطوات، بتقيس النبض، بتقيس الاكسجين في الدم، بتقيس الستبس بتاعتك، الرسائل بتاعتها، بترد على المكالمات، فيها اكتر من 24 لغه. كل المميزات الستاندر اللي خلاص احنا بطلنا نشرحها، خلاص هي بقت موجوده في كل الساعات. لكن انا عايز اقول لك بقى على التكات. هتدوس دوسه واحده بس على الزرار ده، وتعالى اقول لك هنلاقي ايه جوه. اول ما بتدوس عليه بتلاقي عندك الفيديوز، تقدر تخش تتفرج على الفيديوز اللي انت عايزها اللي انت محملها، والصور الجاليري بتاعك، بتحط الصور من خلال الابلكيشن بتاع الساعه، وتضيف كل الصور اللي انت عايز تخليها تكون موجوده على الساعه. تتحكم في الموبايل بتاعك عن بعد، تبدا تصور من خلال الساعه مجرد ما بتدوس على الكاميرا. فيها فايند ديفايس وفلاش وتايمر وستوب ووتش والارم كلوك. لكن هقف عند الان اف سي. الان اف سي فعلا مختلفه. ساعه في الفئه دي، فئه ال 2000 جنيه، فيها ان اف سي
عندك سمارت دور تقدر تفتحها بيه، عندك اسانسير ممكن تشفرها وتشتغل بيه، ممكن تستخدمها في حاجات كتير جدا. فيها جيمز بتسجل طبعا من خلال الساعه دايركت، انت لو في محاضره او عايز تسجل اي حاجه تستخدمها طبعا في حاجات لائقه وشرعيه تسجل عادي. فيها كالكوليتر والمسج، وبتسيف الكونتاكت بتاعتك، وطبعا الاي اي فويس بتسبورت الساعه دي، وبلاد اوكسجين والسليب والاكتيفيتي والكول لوج بتاعك، كل ده من خلال الساعه. كده باختصار شرح سريع جدا ومختصر عشان ما اطولش عليك، لان احنا عائله هوكو معانا في سيريس كامله، عندهم اكتر من 5 سماعات او 4 سماعات نازلين، عندهم الساعه دي وفي ساعتين تانيين، لكن دي من اقوى الساعات. الواي 24 ابهرتني في فكره الفيديوز على الساعه دي، في ساعه ب 2000 جنيه. دي كانت بالنسبه لي اقوى حاجه، بقول لهم برافو، عرفتوا تحطوا نفسكم في حته كويسه بسعر كويس. لكن دايما انا بعرف الساعه او المنتج ده قوي ولا لا من الضمان بتاعها، لان مش كل شركات بتقدر تاخد الضمان بتاعت اي منتج. يعني في منتج يقول لك لا والله ده مش كواليفايد ان انا احط اللوجو بتاعي عليه، او ان انا ابقى مركز الصيانه الخاص بيه، لكن بضمان رايه. فضمان رايه ده موضوع مطمئن جدا. لكن فكره ان رايه هي اللي بتضمن منتجات هوكو، فده ياكد لك ان هم عارفين هم بيعملوا ايه، وان المنتج بتاعهم فعلا مميز. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير، عشان نحكي لك بقى قصه حياه هوكو والسماعات اللي بتبدا من 500 جنيه، خد بالك انت، لحد السماعات اللي بتعدي ل 1200 جنيه بكل المميزات وكل العيوب. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير عشان تشوف اللي جاي. باي باي.